الله أكبر. اللهم صل وسلم وبارك وسلم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ أبناء المسلمين وبنات المسلمين. اللهم أعدهم يا الله عودا طيبا. اللهم أعدهم عودا طيبا. اللهم كن مع أبنائنا أينما كانوا. اللهم كن مع أبنائنا أينما كانوا. اللهم اهدهم يا رحمن. اللهم اجعلهم من حفظة كتابك. اللهم اجعلهم دعاة في اللهم اجعلهم دعاة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد. اللهم فقههم في دينك. والشقاق والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ من سخطك والنار اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آتنا في الدنيا حسنة بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. بسم الله والله أكبر. أمانتي أديتها وميثاقي الله أكبر.